عسلامة حبيبي بكم في فيديو جديدة من تك تونيزي وين باش نعملوا فيها ريزومي على فما جديد في الاندرويد ان اللي هي الفيرسيون الاخرى نتاع الاندرويد اللي مازالت كي هبطت في فورمة ديفلوبر بريفيو. حتى لتوا مانيش متاكدين شنو باش يكون الاسم الاخراني نتاع اندرويد ان. كما تعرفوا الاندرويد كل فيرسيون تجي منظمين باللوردر الفابيتيك، مثلا ام ال وانت ماشي، مثلا الام هي مارشميلو، الان حاجه باش تكون تبدا بالان. سمعنا دي رومور انه باش يكون اسمه اندرويد نوتيلا، اللي هي حاجه مش كونفيرمي. كيف النمبر نتاع الفيرسيون هذيا مانيش متاكدين يا اما باش يكون 6.1 ولا 7.0. به ديفلوبر بريفيو شنو هي بالضبط؟ هي ايتاب ديزيتاب يتعدى فيهم الفيرسيون نتاع السيستم دوكاسيون قبل ما تهبط للببليك. وقتها الببليك في الجوجل اي او جي اللي هي ايفينمون تعمل جوجل كل عام. في المده ديك باش نهبطوا برشا ديزيتاب في الديفلوبر بريفيو، وين فما دي فونكسيوناليتي ممكن يتزادوا من بعد الفيديو هذه، ولا دي فونكسيوناليتي باش يتنحاو، ولا كلكو تويكس صغار. اول حاجه باش نبداو بها هي الانترفاس ولا اليو اي نتاع الفيرسيون هذه اللي لاحظوها ما تبدلش ياسر على قبل، جوست فما تويكس صغار هنا وغادي. حتى التيروار نتاع لي زابليكاسيون اللي سمعنا رومور عليها شويه انه باش يتنحى من الاندرويد، اما ليه مازال موجود، خاطر جوجل هبطت ليها شويه فيديو تاع ديمونستراسيون قبل شويه ما تعمل انونس على فيرسيون تاع اندرويد مبدله شويه، ما فيهش تيروار دابليكاسيون. هذاك علاش طلعت الرومور انه التيروار دابليكاسيون باش يتنحى من الاندرويد كيما ما ديجا نحي في كلكو سوركوش شينواز. به شنو باش نحكيو توا اش فما جديد، واللي هي الحاجه اللي تهمنا اكثر. اول حاجه باش نبداو بها هي المولتي ويندو مود، اللي حاجه موجوده في تاتشويز ديجا قبل، هي انك تقسم ليكرون على اثنين وتستعمل دوز ابليكاسيون في الوقت. الحاجه هذه تصلح ياسر في التليفونات الكبار ولي تابليت. هنا نعطيكم اكزامبل صغير من عندي، ماهيش حاجه كبيره. هي مثلا انت تستعمل في الكالكولاتريس نتاعك وعندك تقيد في نوت على جنب، معناها حاجه تسجلهم لي ريزولتا نتاعك، تحلي دوز ابليكاسيون، تعمل الكالكول نتاعك وتسجلهم على جنب، وتقعد ديما تكتب تك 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 من غير ما تسكر لي دوز ابليكاسيون. الحاجه الثانيه باش نحكيو عليها اليوم هي الكويك سويتشين مود. مثلا انت تعمل في دوز ابليكاسيون في الوقت وقاعد تقلب ما بيناتهم، حكايه سامبل ياسر ولات جوست تنزل على ريسنت ابس مرتين، تعمل عليها دوبل كليك وتقلبك ما بين زوج اخر ابليكاسيونات، تنزل عليها مرتين تنزلك الابليكاسيون اللي القديمه، وبعد تعاود تنزل عليها مرتين تعاود تنزلك على الابليكاسيون اللي انت ديجا كنت فيها قبل ما تنزل عليها. نعطيكم اكزامبل صغير، انت تستعمل في فيسبوك تويتر، جوست اكزامبل في سا تكليك عليها مرتين تقلب فيسبوك، تكليك عليها مرتين تعاود ترجع تويتر، هكاك تقعد ما بين دوز ابليكاسيون هذوما. من الحاجات الجديده نلقاهم في الاندرويد ان هو السيتينغ منيو ولا المنيو نتاع البارامتر نتاعك. نلقاو ديسكريبسيون صغيره تحت كل سيكسيون من لي سيكسيون، تعطيك فكره عامه على شنو موجود فيها. مثلا سيكسيون نتاع الواي فاي نلقاو تحت الريزو اللي انت كونيكتي ليه، سيكسيون نتاع ستوكاج تلقى فيها قداش انت استعملت ولا قداش مازالك من ستوكاج نتاع التليفون نتاعك اكسيتيرا. زيد نلقاو دي سيكسيون جدد كانوا قبل دي سو سيكسيون كيما سيكسيون نتاع لي سون ولا لي نوتيفيكاسيون نتاع التليفون نتاعك. من الحاجات الجديده اللي نجو نحكيو عليها هما الداتا سيفر والدوز مود. نبداو بالداتا سيفر اللي هي فونكسيوناليتي تعاونك انك تيكونوميزي داتا موبيل اللي تستعمل فيهم على التليفون نتاعك، يا اما 3 جي ولا 4 جي اكسيتيرا. مثلا انت عندك باك فيه 250 ميجا وفما برشا لي دوني تحسهم قاعدين ينقصوا من غير ما انت قاعد تستعمل ريالمون في الدوني هذوما. الفونكسيوناليتي هذه تعاونك باش تنقص في الدوني الزايدين اللي قاعدين يمشيو في الفارغ. الحاجه الثانيه نحكيو عليها هي الدوز مود اللي هي ديجا موجوده من لولي بوب. من حاجه من الحاجات اللي عجبوني ياسر في لولي بوب اللي تعاونك زاده باش تيكونوميزي اما المره ذي الانرجي نتاع التليفون تاعك، باش تخليك تشد اكثر شارج ولا تشدك اكثر اوتونومي، تعطيك تولي مخير. بخلاف هذاك باش نلقاو برشا دي شونجمون فيما يخص كل ما هو نوتيفيكاسيون وحاجات زاده اخرين صغار ما حكيتش عليهم في الفيديو هذا خاطرهم جوست حاجات مينور. بخلاف هذاك ممكن فما حاجات اخرين كيما قلت لكم باش تزيدوا على طول الديفلوبر فيو هذايا. ممكن نعملوا كونكلوزيون صغيره، اغلبيه لي فونكسيوناليتي اللي تزيدوا على الاندرويد ان هما لي فونكسيوناليتي يسهلوا لي تاش اللي نخدمهم ويحاولوا يسامبليفيو سيستم ديكسبلوطاسيون هذايا. نيتو في الفيديو نتاعنا تيجي تلقاو على الفيسبوك جوجل بلس تويتر، ما تنساوش تابونيو للشين يوتيوب نتاعنا كي راكم تحبوا تشوفوا فيديو اخرين كيما الفيديو هذا.